حياكم الله اخوان. حقيقة سئمت الحياة في العراق. ماكو مسؤول بي ينطي وعد او قرار ويوفي بيه، والمشكلة ما يتعلمون من غيرهم. هسه اكو مسؤولين من ينطون كلمة يوفون بيها. خير مثال السيد وزير الداخلية عبد الامير الشمري، رجل من ينطي كلمة يلتزم بيها. يوم 15/11/2022 قال بعد ماكو مواطن يتاخر باستلام البطاقة الوطنية، ماكو 4 اشهر و6 اشهر، لا، يوم ثاني يوم تروح تستلمها. فخلينا نشوف تصريح وزير الداخلية ونرجع لكم، خليكم ويانا. لا، انتهت هسه. من نهاية السنة هسه وصلت مليون بطاقة، يعني خلال من نهاية السنة توصلنا 5 ملايين، 5 ملايين توصل، وراها يعني تصير ثاني يوم ثالث يوم تستلم. سمعت اخوان؟ تحلوا مشاكل الناس هسه هاي. مليون نهاية شهر 11 و5 مليون نهاية شهر 12. فأنا من سمعت بعد وزير الداخلية قال ورجل انطى كلمة فلازم يوفي بيها، قررت انه اروح اسوي بطاقة وطنية لأحد ابنائي. قدمت يوم 4/12، قالوا لي الاستلام يوم 25/12. احنا اليوم ايش قد؟ 14/2/2023. معالي الوزير، اروح استلم بطاقتي الوطنية؟ صار لها 3 اشهر، اروح استلمها لو لا؟ اروح القيها موجودة؟ متأكد؟ راح اروح وراح اشوف بطاقتي الوطنية موجودة لو ما موجودة. خليكم وياي. مع الوزير، مو قلت لك اروح لو ما اروح؟ منو ورطك وقال لك اعطي هيك تصريح؟ منو قال لك اطلع لوسائل الاعلام وقول بعد يومين لو 3 تستلم بطاقتك الوطنية؟ منو؟ 3 اشهر بطاقتي الوطنية لحد الان ما مستلمها. لحد الان اللي مقدمين من الشهر الثامن ما مستلمين بطاقاتهم الوطنية يا معالي الوزير. ليش تنطي كلمة ووعد امام الكاميرات وانت ما متاكد من عنده؟ خذها نصيحة من عندي، اذا عندك هيك امور لا تسولف بيها قدام الكاميرات. ادخل بغرفك المغلقة وسولف بيها للصبح. يبدو انه انت اليوم عندك بشهر، لان انت قلت 3 ايام، وال3 ايام اعتقد انه بحسابات الشمري هي 3 اشهر، واعتقد 4 اشهر و5 اشهر وما راح استلم بطاقتي الوطنية. والمشكلة عبرت للجوازات اخوان، حتى الجوازات كانت محافظتنا اول محافظة بالعراق تستلم جوازك خلال يوم واحد. هسه شهرين وثلاثة واربعة وانت ما تستلم جوازك. زين، السؤال هنا يا معالي وزير الداخلية المحترم، انتم جاي تاخذون فلوس الجواز وفلوس البطاقة الوطنية مقدما، يعني البطاقة الوطنية 5000 انطيكم وصل، والجواز 25000. هاي الفلوس وين جاي تودوها؟ ليش ماكو جوازات خام؟ ليش ماكو بطاقة وطنية خام؟ يعني انا هسه اريد اسافر، اريد اطلع انا وعائلتي، اريد اروح لغير محافظة، اريد ادخل فندق، شلون اثبت ذولا اولادي وانا بطاقة وطنية ما عندي؟ خاصة انهم اطفال. انطيني رقمك مع الوزير، اخابرك من اوصل لل reception مال الفندق، اقول له هذا وزير الداخلية يحكي وياه، واحكي وياه اقول له هذا الرجل معرف من عندي، واحنا حقيقة ما عندنا خام للبطاقه الوطنية والجوازات حتى يمشوني. 3 ايام، مو اموت على ال3 ايام مالتك مع الوزير. ويمدحون بك يشهد الله، انا مواطن عادي يعني. بس احنا عندنا شغله انه هناك تاخير بالبطاقات، انه الا 5 اشهر 6 لا، اشهر. انتهت هسه. من نهاية السنة هسه وصلت مليون بطاقة، يعني خلال من نهاية السنة توصلنا 5 ملايين، 5 ملايين توصل، وراها يعني تصير ثاني يوم ثالث يوم تستلم.